السلام عليكم الاخوان اخواتي، نهاركم مبروك. الله يجازيكم بخير. بغا ندير واحد النداء على هذا الشخص هذا اللي كان متواجد بالديار الالمانيه، تحديدا بفرانكفورت. وهذا الشخص هذا كيقولوا بانه راه ولد مدينة الدار البيضاء بالمغرب. يعني الناس اللي تعرفوا على هذه الصورة وكيعرفوا والديه ولا شي شخص، شي حد من عائلته، يتواصل معنا الله يجزيكم بخير. هذا السيد راه توفى مسكين في الديار الالمانية وكاين حاليا في la morgue تما، وكيقولوا يعني شي وحدين بانه يمكن سميتو عبيد حسن من مواليد 1984. يعني ما كيعرفوش، ما عارفينش واش هذه المعلومة صحيحه او غلط. يعني كيقولوا شي بعضين بانه كاين حاضر من منطقة ليساسفه. المهم اللي تعرف على هذا الشخص هذا الله يجازيكم بخير. راه كاين واحد الجمعية باغيين يتكفلوا يعني بنقل الجثمان ديالو للمغرب، يعني بالتكاليف كاملة. خاص شي واحد من العائلة يتواصل معهم باش تكمل هذه المهمه، والله لا يضيع اجر المحسنين. وشكرا.